Caesar salad صحية عالية بالبروتين، مفيدة جدا وقليلة بالدهون. يلا نحضرها مع بعض. أول إشي بدنا ندق صدورة الدجاج من تمام. رح نتبلهم ملح، فلفل أسود، بهار دجاج، ثوم مطحون بيعطي نكهة كتير طيبة. هلا بعدين طحين، بيض، قرشلة، وبالقلاية الهوائية. هلا بنحطه بالطحين، ثاني خطوة بالبيض، غطت بالقرشلة من كل الجهات، بدهناها بشوية زيت زيتون. وهلا بدنا نحضر الصلصة الطحينية، عصير الليمون، الكيبر هذا المخلل، مية الكيبر إلها نكهة، عندنا خردل أو mustard، رح أضيف مية، شوي من بهار الثوم، الملح وفلفل أسود شوي صغيرة. وهلا بنخلط المكونات. هيك شايفين كيف الملمس بجنن ونكهتها كتير طيبة. وهيك صار جاهز. فوق الدجاج رح نحط الخس، رح نحط الصلصة، وآخر إشي البارميزان. صحتين.